الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 12 من أغسطس. التغير الأبرز هذا الصباح لا يأتي من جبهة واحدة. في جنوب دوبروبيليا سيطر الجيش الروسي على إحدى البلدات بالتزامن مع تقدم جديد في محيط إحدى البلدات الأخرى. لكن السؤال هنا ليس فقط ما الذي تغير على الخريطة. هل بدأ الضغط الروسي جنوب دوبروبيليا يتحول إلى مسار أوسع؟ وفي كراماتورسك تطور آخر مهم، الجيش الروسي يستكمل السيطرة على إحدى البلدات، وسنرى على الخريطة لماذا قد يكون موقع هذه البلدة أهم من حجمها نفسه، وما الذي تغير حول هذا المحور مقارنة بالتحديثات السابقة. لكن زابوروجي قد تحمل جزء أكثر إثارة للاهتمام في تحديث اليوم. ضغط روسي متواصل في محيط أوريخيف مع عمليات مستمرة في القطاعين الشرقي والغربي من المقاطعة. فنحن أمام ضغط على عدة محاور، أم أن الصورة الميدانية في زابوروجي بدأت تتغير على نطاق أوسع؟ وفي المقابل الخريطة ليست باتجاه واحد كما أقول لكم دوما. الجيش الأوكراني سجل تقدما في أحد المحاور، وسنحدد أين حدث هذا التقدم وما إذا كان قادرا على التأثير في التحركات الروسية على المحاور المجاورة. سنبدأ الآن من إحدى الجبهات، من جبهة دوبروبيليا، وننتقل لاحقا إلى باقي الجبهات تباعا. فتأكدوا من الانضمام للقناة، تفعيل الجرس، مشاركة الفيديو عند الانتهاء من مشاهدته كاملا. حاولوا أن لا تفوتوا أي معلومة. ولدعم القناة ولدعم استمرارية هذه الفيديوهات بشكل مادي يمكنكم الضغط أسفل الفيديو على الانضمام لمجموعة القناة على اليوتيوب، أو على زر شكرا أو تانكس لدعم القناة ماديا. لنبدأ من دوبروبيليا. تمكنت وحدات اللواء الخامس من قوات دونيتسك الشعبية التقدم والضغط باتجاه كراسنوبيليا حتى سيطرت عليها بشكل تام. كما تلاحظون البلدة ومحيطها الجنوبي أصبحوا بيد القوات الروسية. عمق التقدم للقوات الروسية بلغ أكثر من كيلومترين بهذا الاتجاه على طول البلدة وعلى طول محيطها الجنوبي بعرض 1.37 كيلومتر. العمليات الروسية يعني كما تشاهدون سيطرة كاملة على هذه المساحة باللون الزهري. وحاليا تعمل القوات الروسية بشكل مكثف أكثر على طول المنطقة الموجودة هنا باتجاه دوبروبيليا. هذه القرية أو البلدة الموجودة هنا تختلف عن المدينة. تضغط القوات الروسية بشكل مكثف جنوب التحصينات وشمالها، وتحاول أيضا القيام بعمليات نحو مدينة دوبروبيليا. يعني المسافة بين كراسنوبيليا ومدينة دوبروبيليا 2.5 كيلومتر. القوات الروسية تعمل بشكل كبير ليصبح هذا المحور محورا واسعا. من الجنوب هناك جبهة كاملة، ومن الشرق هناك اختراق روسي كما شاهدتم في الفيديو الذي نشرته مساء أمس. وهنا أعود لأطلب من حضرتكم دوما متابعة الفيديوهات التي أقدمها. البعض قد يسأل عن حل الاشتباكات داخل المدينة في الطرف الشرقي. الوحدات الروسية لا تزال تحاول الضغط قدر الإمكان، العمل بشكل مكثف على القيام بضربات جوية على طول المنطقة الموجودة في المناطق الخلفية، مع تسلل مزيد من الوحدات نحو الأطراف الشرقية. هذه الحال في جبهة دوبروبية، سواء الشمال الشرقي أو الجنوب الشرقي على كامل هذا الامتداد. أيضا في جبهة جنوب دوبروبيليا الوحدات الروسية، كنت قد تحدثت بالأمس عن معركة باتجاه ماتياشيفي. الجيش الروسي فرض سيطرته في هذه المنطقة الموجودة هنا باللون الزهري كما تلاحظون. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.83 كيلومتر بعرض 2.25 كيلومتر. القوات الروسية تعمل بقوة في هذه المنطقة. إن أبعدت الصورة قليلا ستلاحظون أن التقدمات الروسية في هذه المنطقة وهذه المنطقة قريبة من بعضها البعض، تأتي في سبيل توسيع الاختراق الروسي الذي حصل يعني في الفترة الأخيرة في هذا الاتجاه لتأمين المنطقة، بدل أن يكون هناك هجمات أوكرانية مضادة على طرفي
هذا التقدم من هنا ومن هنا. إضافة إلى ذلك الوحدات الروسية مصرة على استكمال السيطرة على هذه البلدات، يعني تجمع هذه البلدات. دعوني أوضح لكم أمرا هاما. جرى السيطرة على شيفشينكو في 27 من يوليو، ثم لاحقا تبعه السيطرة على زفيتلي وفوديانسكي في نهاية الشهر الماضي، ثم تبعه سيطرة على شيرنييفكا، ثم لاحقا السيطرة على كراسنوبيليا. والعمليات لا تزال مستمرة في كامل هذا القطاع. ضغط كبير من قبل القوات الروسية كي لا يتمكن الأوكران من إرسال وحدات من المنطقة الموجودة هنا باتجاه مدينة دوبروبيليا. لذلك خطة القوات الروسية حتى اللحظة كما تشاهدون تحقق نتائج، وهناك تقدمات وسيطرة على البلدات. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، ففي جبهة كراماتورسك كانت الوحدات الروسية قد سيطرت على ري أولكسندريفكا بشكل كامل مجددا. هنا القوات الروسية ضغطت واستطاعت السيطرة عليها بشكل كامل بعد أن كانت قد اخترقتها قوات أوكرانية في الشهر الفائت. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات بلغ نحو 1.5 كيلومتر بامتداد 2.25 كيلومتر على طول المنطقة. الوحدات الروسية تقدمت، لكن ما الجديد وما اللافت في هذا التقدم؟ اليوم الوحدات الروسية تتقدم على طول الطريق الرئيسي الموجود هنا الذي يربط ري أولكسندريفكا بميكولايفكا كما تشاهدون، والوحدات الروسية موجودة على طول هذا الطريق. واليوم القوات الروسية تعمل عبر مجموعات الاستطلاع باتجاه ميكولايفكا عبر الغابات باتجاه هذه البلدة. واليوم بات بإمكانهم التقدم أكثر نحو ميكولايفكا من هذه الجهة، يعني فرض ضغط إضافي على ميكولايفكا ومن خلفها سلافيانسك. ولكن الحال على الجبهة اليوم يعني مختلفة أيضا، خاصة مع التقدمات الروسية التي حصلت إلى الغرب من قناة المائية الموجودة هنا في الأيام الأخيرة، حيث عززت الوحدات الروسية انتشارها وموقعها في نحو 5 نقاط في منذ بداية هذا الشهر. وبالتالي اليوم ظروف السيطرة على أولكسندريفكا مختلفة عما كان في وقت سابق، خاصة مع العمليات الروسية باتجاه ميكولايفكا. أما فيما يتعلق بالقوات الأوكرانية فلا تزال تحاول العمل على استكمال السيطرة على بسكونيفكا في محاولة للبقاء على طول النهر لإرسال الإمدادات لقواتها باتجاهات ديبروفا وأوزيرني. أما لمن سأل عن معارك ليمن وكوبيانسك، أحبائي لا تزال هناك اشتباكات ولكن منخفضة الحدة. التركيز الروسي والأوكراني منصب في اتجاهات أخرى كما تلاحظون. أما فيما يتعلق بمعركة زابوروجي قبل العودة إلى تقدم القوات الأوكرانية، فالوحدات الروسية واصلت التقدم في اتجاهات أوريخيف في المحيط، ولكن هذا التقدم لم يسفر عن سيطرة، بل أسفر عن مناطق رمادية يعني خسرتها القوات الأوكرانية لهذه المناطق ولكن لم يكسبها الروس. الضغط الروسي أدى إلى تقدم أكثر في الجهة الغربية ماراتوكماشكا. كما تلاحظون هذه المنطقة كانت تحت السيطرة الأوكرانية، تحولت إلى منطقة رمادية. أيضا داخل بلدة بريوبرازينكا كان هناك تقدمات روسية في الجهة الشرقية وباتجاه وسط البلدة، يعني أيضا نتج عنه منطقة رمادية. وفي داخل أوريخيف القوات الروسية دخلت يعني بهذا الاتجاه، اخترقت ولم تسيطر ولكن تتحرك في داخله مع القوات الأوكرانية من موقع إلى آخر. أيضا تحول إلى منطقة رمادية، وبالتالي هناك تقدمات تسفر عن سيطرة وتقدمات تسفر عن اختراق ومناطق رمادية. وفي القطاع الشرقي الجيش الروسي يواصل توسيع سيطرته في محيط هيركي ليتقدم مجددا مسيطرا على هذه المساحة باللون الزهري. كما تشاهدون التقدم الروسي في هذا الاتجاه كان بعمق 2.5 كيلومتر وأكثر بامتداد 3 كيلومترات. الوحدات الروسية تعمل باتجاه بلدات كوباني ودولينكا وباباشي، إضافة إلى عمليات مستمرة لربط مناطق السيطرة ببعضها البعض في كافة هذه الأنحاء للضغط أكثر أيضا باتجاه ريفني وكامل النطاق هنا. فستنجح القوات الروسية في القيام بهذه العمليات، يجب مراقبتها مع خط جبهة قوي في هذه المنطقة هنا
ككل بين الطرفين. أما في القطاع الغربي فالوحدات الروسية تقدمت إلى الغرب من نوفابافليفكا في جبهة أوريخيف. يعني اليوم هذا التحرك الروسي وفي القطاع الغربي، ولكن نحو القطاع الأوسط في جبهة أوريخيف. هذا التقدم كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون، تقدم بعمق نحو 1.5 كيلومتر بامتداد نحو 3 كيلومترات وربع. القوات الروسية تتحرك في المنطقة هنا، توسع السيطرة. وأعود لأسألكم أحبائي، هل برأيكم ينوي الجيش الروسي الضغط أكثر على كامل هذه الجبهات لمنع إرسال قوات أوكرانية من المناطق الخلفية باتجاه جبهة أوريخيف؟ يعني الروس اليوم وسعوا نطاق العمليات بشكل كبير من الشرق إلى الوسط إلى الغرب مع القوات الأوكرانية لإشغال الجبهات كلها. فلنرى من هو متفرغ أكثر للقيام بعمليات إسناد وإرسال تعزيزات. وفيما يتعلق بالتقدم الأوكراني، واصل الأوكران نشاطهم في محور جنوب دونيتسك وفي جزء من دنيبرو، فتمكنت القوات الأوكرانية من السيطرة على هذه المنطقة الواقعة الحدود الإدارية بين المقاطعتين. فكان التقدم الأوكراني بعمق 2.25 كيلومتر وبامتداد أكثر من 3 كيلومترات وربع. الوحدات الأوكرانية تحاول التقدم بشكل متزامن بين جبهة نوفابافليفكا وجبهة محور جنوب دونيتسك. لا تزال القوات الروسية تحاول العمل بشكل كبير على منع السقوط كامل لهذه البلدات الموجودة هنا بيد القوات الأوكرانية. نحن أمام يمكن قول جبهة كبيرة وواسعة وليست بالسهلة على أي من الطرفين. أحبائي، هذا كان كل شيء. أدعوكم مجددا لدعم القناة بشكل كبير، استمراريتها تعتمد على دعمكم. أنتم جزء من نجاح هذه القناة، جزء رئيسي وكبير وهام للغاية. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.